فاهد قال له ابو فلان شفنا المطي مالك مدعوم وميت. قال له المطي مالي. قال لي شلون عرفت المطي مالي؟ قال له اخذت عدم. واحد بالجيش ضابط ونقيب، يجي اكو سرية عنده يصيح ثابت، واحد اسمه ثابت، قال نعم سيدي. يابا قال له مو عليك، انا اصيح على السرية ثابت اريد يثبتون حتى مو تقول مستعد. كل ما يصيح ثابت هو يصيح نعم سيدي. ذاك اليوم جاء تفتيش من القيادة العامة. قال له ثابت تعال انت تشهرني. جورتني هاي اجازه شهر وروح لاهلك، راح يجينا تفتيش. والله ذاك اليوم جاء التفتيش، جاء النقيب واقف ومبدل وهاي صاع على السرية ثابت، قالوا له سيدي مجاز كلهم. اليوم بالصيدليه طبت عجوز، قالت لي بس كنت تقرا لها الراكيته، بس ناس هوسه ما دار بال عليه. اخذت الراكيته اعطيتها للصيدلي، باوع بيها قال حجي هذا الدومات تلقينا هنا بالتعليم اللي بباب الشرجي، كانت باب الشرجي. قالت له، قلت لها حجية يقول هاي بالتعليم اللي بباب الشرجي. قالت لي بباب الشرجي شو يودينا حد؟ قلت لها حجية شو القضية؟ تاكسي ب1500، كانت ب1500 يذبك بباب الشرجي. قالت ب1500 ما تصير ب1000؟ قلت لها يصير صعدي. عامل وانا بالصيدليه. يلا هذا واحد اليوم يتلاعقون. قال اريد السودن اليوم. جاب حبوب مقدون هاي مال هلوسه وكبسه، خبطهن بقلاص كلهن. يخبط بيهن ندق الباب. جاي يفتح الباب ابوه فز بليل شاف شو اسمه قلاص مال ما يشربه. ابوه اجى ما قال له، قال له سويت، قال ابوي سويت معي وشربت العطشان سويت. ما قال له مال حبوب مال كبسة. قال شو يصير بي اليوم الحج بالله هذا؟ يقول صارت بالثنتين بالليل تشكل قاعد مال الصايه والجاكيت والعباه ونزل من الدرج. قلت لا، قال راح التقاعد. يومين مشبكة يقول بنص الليل، بالليل. مسموح.